أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، برحب بكم فقرة جديدة من برنامج روشيتا. رشيت النهاردة مع إمبولار شراب أو الإمبريكسول. شراب هو مذيب للبلغم، بيتم وصفه من قبل الطبيب لعلاج اضطراب أو اضطرابات إفراز المخاط طبعا المرضي، مما يسمح بالتنفس بحرية ويحظر استخدامه طبعا للحامل والمرضى المصابين بقرحة المعدة واضطرابات الكلى والكبد والجلوكاما. النهارده في رحلتنا مع امبولار الشراب طبعا هو بيحتوي على المادة الفعالة الامبريكسول، واحنا عارفين الامبريكسول في منها نقط كمان سعرها 5 جنيهات، لكن النهارده امبولار المادة الفعالة الامبريكسول بتركيز 15 من 100 مللي جرام، وهو واحد من الأدوية اللي بتعالج مشكلة البلغم، تعمل على تخفيف المخاط في ممرات الهواء، كمان بيجعل المخاط أقل لزوجة، وبيسهل أيضا إزالة المخاط من الشعب الهوائية، مما يؤدي إلى التنفس بحرية. أمبولار الشراب للكحة ومذيب للبلغم هي دواء استخدام أمبولار شراب. طبعا بيتم استخدامه تحت وصف الطبيب، ما ينفعش حد ياخده من نفسه. بيعالج طبعا أمبولار شراب انتفاخ الرئة اللي بيكون مصاحب للالتهاب الشعب الهوائية، كمان بيعالج البلغم وبيجعل البلغم رقيقا واقل لزوجة وسرعة في الخروج، مما يسهل خروجه مع السعال. وبيستخدم ايضا امبولار للتخفيف من حالة ضيق التنفس والسعال المستمر والتهاب الشعب الهوائية الرئوية، كمان بيخفف من التهاب الخصبات الهوائية والتهاب طبعا الرئة. امبولار الشراب المادة الفعالة امبريكسول بيعمل ايضا على علاج اعراض التهاب القصبات الهوائية زي العدوى اللي بتسبب التهاب القصبة الهوائية والتهاب الشعب الهوائية الرئوية. امبريكسول طبعا المادة الفعالة واحد من هذه الأدوية اللي بيخفف من السعال المفرط وبيعمل على إذابة البلغم السميك. كمان امبولار واحد من الأدوية اللي طبعا بتمنع تفاقم التهاب الشعب الهوائية الحاد، وطبعا في حالة التفاقم الحاد التهاب الشعب الهوائية بيجب إعطاء دواء امبولار مع المضاد الحيوي تحت إشراف الطبيب، لأنه بيساعد في إفراز المخاط، مما يساعد على تحسين السعال ومشاكل البلغم. الجرعة وطريقة الاستخدام بيحددها الطبيب أو الصيدلي. بعد الفاصل نعرف أكتر مع امبولار المادة الفعالة امبريكسول. طبعا الجرعة وطريقة الاستخدام بتختلف من الكبار للصغار، طبعا الجرعة بيحددها الطبيب أو الصيدلي. الجرعة للكبار فوق 12 سنة ممكن تكون 10 مللي أو 20 من مرتين 3 مرات. طبعا يمكن تناول الطعام مع تناول الدواء مع الطعام أو بدون، مفيش أي مشكلة. طبعا من الأعراض الجانبية، أي دواء بيكون له أعراض جانبية. من الأعراض الجانبية طبعا الإمبولار ممكن يحدث جفاف في الفم، ممكن حرقان وانتفاخ، ألم في البطن، إسهال، عسر هضم، غثيان، وكيل. طبعا النهارده في رحلتنا مع امبولار التدخلات الدوائية مهمة جدا، قول للطبيب أو الصيدلي على الأدوية والمكملات الغذائية والأعشاب اللي أنت بتناولها قبل تناول امبولار، طبعا لتفادي التدخلات الدوائية. ولازم أعمل فاصل زمني بينه وبين أي دواء على الأقل ساعتين. هل في موانع استخدام؟ بيمنع استخدام امبولار للحوامل والمرضعات، الناس اللي بتعاني من التهاب في الكبد او الكلى، الناس اللي عندهم ضغط دم مرتفع، الناس اللي عندهم جلوكاما في العين، الاطفال اقل من 12 عام. تابعونا على قناه شمس العالم الذهبيه. كنا في رحله مع امبولار اللي بيمنع استخدامه او موانع استخدامه الناس اللي عندهم حساسيه، او الناس اللي بتعاني من التهاب رئوي او التهاب الرئه الاخرى زي صعوبه في التنفس اثناء الراحه، والمخاط السميك الاحمر او الاصفر او الاخضر، والمخاط الملطخ بالدم. كمان اضطراب الرئه الانسدادي المزمن او الربو الشديد غير المنضبط بيمنع استخدامه خلال الاشهر الثلاثه الاولى من الحمل. تقرحات شديده في المعده. طبعا النهارده الناس بتسال على السعر طبعا 9 جنيهات، لكن الاسعار بتكون في زياده باستمرار. تابعونا على قناة شمس العالم الذهبية. كنا مع امبولار المادة الفعالة امبروكسول، كمان في منه امبروكسول نقط سعره 5 جنيهات. تابعونا على قناة شمس العالم الذهبية في برنامج روشيتا. الحياة أفضل ليكم ليا ورب انزع كل الأمراض.